السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل روايتنا عشق الشيوخ ويا ال part التاسع. شمس، منو قال لي هيج؟ صحيح انا كنت قوية جدا، بس النار كانت تحرق قلبي. من طلع دفنت راسي بالمخدة وظليت اصرخ وابكي. اسد، طلعت من الغرفة، شكد باردة، بس يلا اشوف من تجي حياة شو راح يصير بيك. ام حياة، ايش قاعدة تفكرين؟ حياة، قاعدة افكر بشمس. ام حياة، شمس تضحك. اسد، ما شايف غيرك. حياة، ادري، بس انا لازم اطلعها من البيت كله. ام حياة تضحك، بسيطة يما، اطقها حجاب تولي. حياة تضحك، بسيطة. اسد، شمس شمس شمس. شبيه هذا يصيح ولا كأنه يدري ان ظهري يوجعني؟ اسد، رحت لغرفتها، تسوي؟ شمس، شو راح اسوي مثلا غير قاعدة؟ اسد، اي شايف قاعدة. مشيت وقعدت يمها. شمس، هذا شبيه قاعد يمي؟ احس دم ماكو. اسد، يا بزونتي، شلونك اليوم؟ شمس، صفنت بي. اسد، لا تباوعين هيك. شمس، اي. اسد، راح اصيح زينب حتى تلبسين. شمس، ليش؟ صاير شي؟ اسد، خزرتها، لا تسألين كثير. شمس، بلعت ريقي بالقوة، اي ما راح اسأل. اسد، زينب؟ اي لو اقول لك يلا قومي لبسي هم اساعدك. زين. شمس، ما اريد البس لوحدي، روح من هنا. اسد، والله؟ شمس، اسد لا تستغل ضعفي، عوفني بحالي ابداعة الله. اسد، لو مو حرمة كان قلت زمان، قتلتك زمان. شمس تضحك، على اساس ما ضربتني، اصلا انت ذبحتني زمان. اسد، لا تطولين لسانك. شمس، ترى قوة لازمة اعصابي، لازم اعصابي. شمس، اي بس انت تحكي، اما انا لازم اسكت. اسد، شمس شمس، اريد البس لوحدي. اسد، راح استحملك هالفترة، بس لا توقعين اطلقك وتاخذين لبالك. شمس، شنو؟ اسد، لا تفكرين انا ما ادري، انا ادري بكل شي. شمس، باع، انا ما اعرفك شتحكي بس يا سيد. اسد، انا اعرف حالي، انا مو مثلك احب واتزوج. تضحك، شريف براسي. اسد، ويا منو تحجين هيك؟ شمس، هاي هي رجولتك، ما تقدر تطلعها الا بالضرب. انا اكرهك اكرهك، صدقني. اسد، انا مو رجال، مو الا اخليك تندمين على اليوم اللي ولدتي بيه. شمس، عساني اموت وارتاح. اسد، اي موتك موتك على ايدي، بس بالاول تطبين. وقعت وطلعين وطلعت. شمس، اه الله ياخذك، وتبكي. اسد، طلعت من البيت وعروقي طاقة، ضربت السيارة بايدي. بنت الخدامة تحكي وياي هيك. اسماء، شنو عيني، عجبتك القعدة؟ تردين اريج؟ تردين اريج؟ تدرين اريج مو بالبيت، وزينب ما تقدر على الشغل لوحدها، بس ما يكون حامل وخايفة تشتغلين. شمس تضحك، لا بس ما اقدر اشتغل هواي، ومن اصير زينة اقوم لوحدي، لا تاكلينها. ام اسد، شمس روحي يما قعدي. شمس باوعت الاسماء، مو تدللين. ام اسد، اقول بعلي خرب يومك يا شمس شقد قوي. سيف، رجعت للبيت، شفت شمس قاعدة بصالة، رديت السلام، السلام عليكم. شمس، هلا وعليكم السلام. اقول بداخل، ايش بيه داخل على عيادة لو شنو؟ استغفر الله. سيف، شلون صرتي شمس؟ شمس، زينة. سيف، اقول شمس. شمس، تفضل. سيف، ما عندك خوات؟ شمس متعجبة، ها. سيف، شبيك؟ رايد اتزوج، وانتي ما شاء الله عليك جمال واخلاق وما عندك خوات؟ شمس قلت لي بقلبي، صدق ما يستحي، والله يا شيخ ما عندي خوات، هاي انا البنية الوحيدة ونصيب من نصيب الشيخ اسد، وبعدين اريج هم زينة، بس العتب على عيون انت. سيف يضحك، اذا انتي حكيتيها بلسانك، العتب على عيوني، وانا شو اسوي اذا عيوني ما تشوف الا هيك؟ شمس رفعت حاجبي. سيف، شبيك؟ رايد تتزوج؟ شمس صدمني من قال هيك، اي. سيف، اي اريج بعد ما اريدها. تدرين اريد اتزوج على مود الاطفال. شمس تضحك، لو كنت انت مكان اريج شرايك؟ لو اريج كانت مكانك؟ انت واحد ما تستحي. جيت اسماء. اسماء، ايش قاعد يصير هنا؟ سيف، ماكو شي يمه، بس اطمن على شمس. اسماء، ها تطمن عليهم من متى؟ ان شاء الله تطمن على الحياة ذبحت اخوك. شمس، رجعنا، انتي ما تلمين، انا محترمتك على مود انتي بعمر امي، وبعدين انا ما ذبحت ابنك وما عليه بي، وانا متأكدة ان انتي تدرين تردين الصح. اسماء، ايش عجب بنت نورية ترد علي؟ سيف، يمه شو تسوين؟ اسماء، اي ابن بطني، دافع على بنت كلب وتوقف بوجه امك على مودها. سيف مو هيج يمه، بس البنية ما كذبت وهذا الصار. اسماء انت وليدي سيف تحجي تضحك لو ما ادري بيش قاعد تفكر، صدقني كان دفنتك بايدي. اسد ايش قاعد يصير هنا؟ شمس اباوع السيف واسماء، قلبي وقع من سمعت صوت اسد. اسماء ايش قاعد يصير يا شيخنا واحترمتك وحرمتك تركض على وليدي، لو ما سيف وقفها عد حدها كان الله اعلم سوت. سيف بعدني ما حكيت جرني من شعري. اسد لك انا الشيخ اسد حرمة مثلك توطي راسي؟ لا والله الا اخليك تندمي. شمس ذبحني متت بايديه، الكل يقول عوفها وانا مدمية بالقاع، فعلا كسر خاطري وكرامتي. ام اسد يمه حرام عليك البنية ما يصير. اسد لا حد يتدخل، مرتي وانا حر بيها. نزلت مستواها على القاع ورفعت راسها من شعرها. ويا شمس يا خدامة، هاي بس البداية والجاي أعظم، لأن أنتي لعبتي بالنار فصبري لوحدك. سيف انصدمت من قالت أمي هيك ومن ضربها أسد، صدق تأذيت عليه. أوف منك يمه شلون هيك حكيتي. شمس بعد ما قايله راح اتندم، قال وتفل علي. ايش قد حسيت نفسي مو إنسانة، هاي هم قدام الكل. سيف كافي شبيك تعوفها، هم لازم تسألها وانت تدري بيه وتدري شنو انا، رحمة الوالديك فكر قبل ما تتصرف. ايهاب بعد الصار بوليد انهزمت، ما قدرت ارد للبيت، خفت يلزموني اهل الشيخ لان اكيد راح يذبحوني. غبت فترة وحسيت الاوضاع زينة، قلت اليوم اروح واخذ من امي فلوس. ام شمس سويت الزرع وطبيت للبيت، اكو صورة للمرحوم. ها يا ابو شمس اوف عفتني ورحت، وإيهاب ما أعرف وينه، وشمس تتعذب ببيت الشيخ. لو كنت عايش أكيد ما كان صار هيك. اي والله الله يرحمك. وعلقت صورته وبعدين دق الباب. ايهاب يمه. ام شمس ما تحملت فحضنته، قلب الام ماكو مثله. ايهاب يمه احتاج فلوس. ام شمس وانا فكرت تغيرت، فكرت مشتاق لي والشمس، وقوم قوم اطلع برا قوم. ايهاب اقول لك عوفيني العجوز على مود ما يصير شي مو ببالك. ام شمس يصير شو ما يصير، الله ياخذك بحياتك ما سويت شي زين، طول عمرك عايش بالحرام، قوم اطلع. وصرت اضرب بظهره واحاول اطلعه. ايهاب سمعيني زين، انا جاي رايد فلوس مو اقعد، وهسه يلا يا نورية جيبي الفلوس. ام شمس اتذكر من ولدتك رضعتك من صدري يا وليد، وكنت تسهر الليل حتى تنام، بس ما ادري هيك، ما ادري احس انت مو وليدي، مو وليدي. ايهاب بس ما ادري احسه انت مو ابني، يلا انطيني الفلوس. ام شمس اطلع برا. ايهاب لا تضربين روحي من قدامي. ام شمس وقعت على الميز بعد ما شفت بشي، بس ما فقدت كلش، صرت ابكي. ايهاب وين الفلوس؟ ام شمس ماكو. ايهاب احكي. ام شمس بعد ما ضربني ايهاب حسيت قلبي طلع من مكانه وفقدت. ايهاب قومي اشوف، قومي ايش بيها ما تقوم، عساها لا قامت. دورت البيت ما لقيت شي وطلعت. اسد تعاي هنا. شمس تبكي والله ما سويت شي. اسد سكتي ما اريد اسمع صوتك. شمس تبكي هدني لامي خلني اروح لها، عوفني بحالي طلقني. اسد يا كلبه، كل هذا على مود تاخذين واحد يباوع عليك، مو تاخذين ابن شيخ. شمس الله ياخذك عساها تطلع بنتك يا اسد حتى تشوف الضيم، حتى تعيش مثل ما أنا عشت. أسد إلا أموتك اللي أنا. شمس ملخ شعري وقعدت بالقاع، وهو طلع. باوعت السقف مال الغرفة، أحس روحي هجرت للسماء وتبكي يمه. أسد رجعت للغرفة، قومي شمس قومي. شمس ما أقدر بعد، آخر شي شفته هو أسد. شمس شفتها صدق ما قامت يمه. أم أسد سويت بالبنية سود علي. أسد مو وقت ظلمين، خلينا ناخذها للمستشفى. حسن أعد الأيام، باقي يومين وأرجع للبيت. أوف. أم أسد أخذناها للمستشفى، خطية كلش مأذيها. أسد يمه. أم أسد قسما بالله يا أسد إذا البنية ما ترجع لأهلها لا أغضب عليك والبيت ما ترجع له. أسد يمه لا تقولين هيك. أم أسد مثل ما قلت يا ابن بطني أنت، يا ابن الشيخ، يا أبو العدالة، أنت ما رضيت بظلم بس ظلمت البنية.